اديداس ديال 150 درهم هانتوما اللي طالعه وبيض simple. الفانس ديال الدان شي حاجة المليح اللهم بارك. تبارك الله السليعه كي دايرة السليعه هادي شكاره هانتوما، هادي شكاره فيها اليد ديالها وفيها الرويضات ديالها. اخوان السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ورجعنا لكم فيديو جديد وسلعه جديدة. كما كتشوفوا الاخوان اليوم جبت لكم واحد الكميشه ديال النحل، كما كنقول لكم ديما كميشه النحل ولا شواري دبان، شوية ديال السلعة ولكن المليح اللهم بارك. ها هي نوريكم الاخوان التفاصيل ديال السلعة كاملة وكل حاجة وشنو كاين فيها، ومن بعد غنعطيكم الثمن ديال ال bon كامل. الاخوان انا غنقول لكم هنايا السبب علاش ما غندير لكمش كل pièce وثمنها. اجي تشوف معايا هنايا الاخوان، شوفوا تبارك الله السلعة كيفاش دايرة. هاد ال bon هذا الاخوان، هاد ال bricole راه الا جانا دابا bon طاليان تبارك الله اللهم بارك، المليح ديال السلعة. سلعه واخا غير قليله ولكن نقية تبارك الله، ما فيها لا ضرب لا جرح لا شي حاجة. كما كتشوفوا الاخوان فيها صبيبطات، فيها السبرديله مخلطه سليعه تبارك الله. هانتوما شو السليعه كي دايرة المليحه نقية تبارك الله، ما مضروبة ما والو. هانتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا عندنا هاد النايك هادي Air Force، شي حاجة نقية كاينه الاخوان ما يدار. كاينه هاد البيما هادي، عندنا هاد الاديداس هادي في الابيض simple الاخوان، شوفوا تبارك الله ها هي ناضيه هذه الاخوان. كاين كذلك هاد الكونفيرس هادي. انا نقول لكم علاش هاد السلعة ما درت لكمش ليها ثمن واحد، لان علاش مثلا هاد الكونفيرس هادي تقدر تبيعها ب 50 درهم، ولكن هادي غتبيعها ب 80 درهم ولا 100 درهم. تقدر مثلا هادي شوفوا كي دايرة pièce ديال 200 درهم، pièce جديدة يعني نقية بزاف، بحال هادي ما يمكنلكش دير لها حتى هي ثمن واحد. فلهذا قلت غندير لكم الثمن ديال ال bon كامل، ولكن ثمن راه ضروري ثمن هوته. انا نسالي نعرض لكم الاخوان كامل السلعة وغنقول لكم الثمن في الاخر الفيديو باش تعرفوا شنو كاين. هانتوما الاخوان عندنا هاد النويكه هادي تبارك الله اللهم بارك، ها المليح. كاين هذا صباط هانتوما ديال الدان، شي حاجة نقية. راه كنحاول ما امكن الاخوان نوريكم السلعة كاملة. الهرمس ها هي ناضيه، شوفوا لي هاد الصباط هذا طالع شي حاجة مليحة. كاين هاد السبرديله هادي، كاين هاد الصبيبيط هذا جديد، هذا ما عمرو تلبس. ها انتم الاخوان كيف ما كتشوفوا راه كنحاول ما امكن نوريكم السلعة كاملة. شوفوا تبارك الله الاديداس ديال 150 درهم، ها انتم المليح اللهم بارك. كاينه هاد ال pièce هادي ديكاتلون ديال الجري، شي حاجة نقية. شوفوا تبارك الله هاد المليح هذا عاوتاني شي حاجة اللي طالعه وبيض simple. شنو مازال ما وريتكمش. كاينه بحال هادي، ها انتم كاينه هاد ال pièce رايبوك شي حاجة نقية. شوفوا هذا عاوتاني ديال توب مان، شي حاجة نقية ديال الدان هذا الاخوان. عندنا كما قلت لكم هاد النايكه، شوفوا معايا هاد البيما هادي كيفاش دايرة، شي حاجة اللهم بارك حتى هادي نقية. انا كنقول لك هاد السليعه هادي ما كاينش شي pièce اللي فيها الضرب ولا الجرح ولا pièce، كلشي نقي فيها تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا هادي راه مازال جديدة ما عمرها تلبسات. انا نوريكم فرده الاخرى راه بالبلاكه ديالها، ها هي بالبلاكه ديالها مازال جديدة. عندنا هذه نايك Air Force طالعه، ها هي في الابيض simple. شوفوا تبارك الله هاد الفانس هذا، شو la pièce كي دايرة، الفانس ديال الدان شي حاجة المليح اللهم بارك، ولكن كلشي على الثمن ديال هاد ال bon هذا. شوفوا لي النايكا كي دايرة تبارك الله، شوف شو la pièce كي دايرة مليح اللهم بارك. هذه الاخوان كما قلت لكم اخر الفيديو غنعطيكم الثمن ديال ال bon، راه الهوته ديال الهوته. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا هادو هما الحبات اللي عندنا ديال السبرديله، راه كاين المليح تبارك الله وكاين الرخاء. هذا هو البي الاول، غنوريكم شنو كاين معاه باش الانسان يدير حسابه ويعرف شنو كيشري. كيجيونا هاد الحويجات هادو الاخوان، بليزه ديال الحوايج، اشنو كيجي فيها. شوفوا la جواكيطه كي دايرة. كاينه هاد la veste هادي، عندنا هنايا هادو سريولات الاخوان، هادو سريولات. عندنا هاد اللعيبة هادي ديال البرد. كاين هذا سريويل ديال الموتور ديال الدراري الصغار، شي حاجة ناضيه تبارك الله اللهم بارك. شوفوا معايا هاد السريويل هذا ديال البنيتات، pièce نقية تبارك الله. هادي غير كميشه ديال النحلة الاخوان وفيها سليعه نقية تبارك الله. هادي جواكيطه doudoune. كاينه هاد الجاكيطه هادي تبارك الله اللهم بارك. الناس اللي كيديروا كيخدموا بالليل في هاد البرد هذا راه نافعاهم. وخلاص كاين هنا كما كتشوفوا الاخوان كاين سريولات هانتوما، كاين جويكطات، راه كاين سليعه تبارك الله، كاين مونطويات هانتوما، هادو راهم مونطويات. ما بغيناش نكرفسوا هاد السلعة. كاينين هاد اللعيبات هادو ديال ال sport. هانتوما شو تبارك الله السليعه كي دايرة، سليعه مازال يلاه جات جاية مطويه. كاين هاد ال pull هذا ديال باريس سان جيرمان، شوفوا تبارك الله على مليح. كاين هذا سروال جواكيطه ديال الوليدات الصغار، كاين الشواهه ديال الاخوان مليح اللهم بارك. عندنا هاد القويميجه هادي. فهنا علاش ما بغيتش ندير لكم ثمن ديال كل pièce، لان ما يمكنليش نبيع لك هاد القميجه هادي وغندير لها الثمن هي وهاد الجاكيطه بحال بحال، راه ما يمكنش. هذا علاش درت لكم ندير لكم الثمن ديال ال bon. هانا الاخوان المليح اللهم بارك. كما شفتوا هادشي اللي كاين في الحويجات، مازال غتشوفوا المليح ديال الصح. غنردوا هادو كيف كانوا حتى نطويوهم من بعد، وغادي نوريكم المليح ديال الصاك الاخوان. هانا باش نبداو من هنا ولا من الفوق. المهم هانتوما الاخوان، ها الشكاره شو تبارك الله على مليح كي داير. هادي الشكاره. عندنا ال sac الكبير. هانا الاخوان شوفوا معايا هاد الصويك هذا امبرو، شوف تبارك الله ال sac ديال الحمام كيفاش داير المليح اللهم بارك. هانتوما وكنحاول ما امكن نوريكم التفاصيل ديال السلعة. عندنا هاد ال sac هذا بحال الباليزه، هانتوما شوف الديكور ديالو. هانتوما الاخوان كاينه هادي ديال شكاره البيسيات، شوفوا لي الشكيكيره ديال الجين كيفاش دايرة المليح اللهم بارك. وكاين هاد الصويك هذا ديال الحمام. وخلاص هاد الباليزه هادي اللي كاينين خص منها هاد السكن هادو راه حتى هي داخله في السلعة. كما كنقول لكم هادشي كامل اللي كتشوف في هاد السلعة راه داخل. هاد الباليزه كذلك راه باليزه نقية ومليحه تبارك الله، بالسلسلة ديالها بكلشي بالروايد، حتى هي راه داخله في السلعة. عندنا الاخوان كما كتشوفوا هاد الصويك هذا sac ديال الحمام حتى هو داخل في هاد السلعة. شوف ليا الشكيكيره تبارك الله كيفاش دايرة، شكاره ديال البنيتات. هانتوما هذه شكاره فيها اليد ديالها وفيها الرويضات ديالها، حتى هي داخله في السلعة. اللي دا هاد ال bon هذا الله يسهل عليه راه غيدي المليح ديال السلعة اللهم بارك. هانتوما الاخوان هذا sac تبارك الله اللهم بارك، هانا المليح اللهم بارك. شوف معايا مزيان. عندنا هذا sac ديال الحمام، شوف تبارك الله ال sac كيفاش. هانا هذا الاخوان راه sac نقي ما فيه لا ضرب لا جرح، بالسنيسلات ديالو بكلشي، حتى هو داخل مع السلعة. وخلاص كما كتشوفوا هنايا عندنا هاد الشكيكرات هادو ديال ال sport، كاين ديال البيسيات. هانتوما هاد كيشوا اغلبية فيه الشكاكر هذا، وفيه واحد الحبات ديال السيكان اللي قلال. هانتوما الاخوان هادشي اللي كاين في هاد السلعة هادي اللهم بارك. هانتوما شفتوا معنا السلعة كاملة، كاين فيها ال sac كما قلت لكم، كاينين الحويجات، وكاين هاد البركة هادي ديال السبرديله. دابا الاخوان كلشي كيتسنى الثمن. بالنسبة للثمن ديال هاد السلعة هادي الاخوان، هذا bon غنبيعو هكا لشي واحد الله يسهل عليه اللي جا، الله يسهل عليه اللي جا الاول يديه ماشي مشكل. بالنسبة للثمن الاخوان، الثمن غيكون ثمن جد جد مناسب. غندير بركة ديالي وغنبيع له هاد ال bon هذا. بالنسبة للثمن اللي يبقى التالي اللي ما غنحيدش منه حتى درهم، اللي بغاة يصيفط ليا نصيفط له سليعته اللي هو 4000 درهم. 4000 درهم الاخوان غدي بها المليح ديال السلعة. راه ماشي قيمة ال sac ولا قيمة الحوايج ولا قيمة السبرديله، راه اللي عرف يبيع ويشري. كنقول لكم دائما لا عرفتي تبيع وتشري تقدر تجبد 4000 درهم غير في هاد الحبات هادو ديال السبرديله. بالنسبة للسبرديله انا نشوف العدد ديالها نحسبها ونعطيكم العدد. بالنسبة لنا يصوني عليا الانسان راه غنعطيه العدد شحال كاين السبرديله والعدد ديال ال sac. هذا هو الفيديو ديالنا الاخوان، وهذه هي السلعة ديال اليوم. شكرا لكم بزاف وتحياتي لكم على الدعم ديالكم وعلى ال support، احتراماتي لكم. كان معكم خوكم كريم، نشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.